Alhamdulillah, bismillah, تتمة ديال التوتوريال. من بعد ما درنا l'écriture ديال le code HTML غندوزو la partie CSS. هنا فقط une petite correction بالنسبة لا لين 20 H1 span no span service H1 هنا ما درتش la fermeture يعني فقط طلب لكم كذلك اللي دار هاد l'erreur يدير la fermeture ديال هاد لو span. enregistré ونرجعو لهنايا غندخل لجوجل وهنايا غادي نتيليشارجيو لو فريمورك 960 grid. au cas où ما كانش عندكم لو فريمورك يعني مازال ما تيليشارجيتوش فقط في جوجل 960 grid recherche. وهنا لو بروميير سيت هو هذا 900 grid system template او سمحوا لي الفريمورك اما داونلود ولا لو بوتون داونلود يعني باش نتيليشارجيوه. enregistrer le fichier اوكي. بالنسبه ليا غادي نكليك على انولي حقاش ديجا عندي لو فيشي في البيرو. هنا دي زي بي تيعطينا هاد الدوسي اللي كاين هنايا دو كليك كاين بليزيور دوسي ندخلو دوسي كود سي اس اس وهنا لاحظوا لو فريمورك في بليزيور فيشي سي اس اس غادي نكتشفهم. فعندنا 960 بمعنى 960 بيكسل 972 بمعنى 12 كولون. هنا 12 كولون كاين ار تي ال بمعنى رايت تو ليفت بمعنى من اليمين الى اليسار 16 كولون 16 كولون ار تي ال 24 كولون ونفس البرانسيب 24 كولون ار تي ال. وكاين دوطخ فيشي هنا بالنسبه لي فيشي سي اس اس اللي غادي نخدمو بهم ديال الفريمورك غادي يكون 12 كولون. علاش؟ حقاش الفوتوشوب من درنا الديسان ديال لو سيت ويب تبازينا على ان فيشي فوتوشوب يعني اللي تيقدموا لنا لو فريمورك 960 12 كولون. حنا غادي نخدمو ب 12 كولون وغادي نخدمو بالغازيت بوان سي اس اس كذلك. بوتون دروا كوبيي هنايا غادي نخرج من هذا وندخل دوسي فين عندنا لي زيماج نكري ان دوسي غادي نسميه ستيل ومن بعد نكولي فيه لي ستيل لي فيشي سي اس اس ديال لو فريمورك. وكذلك غادي نزيد فيه ان فيشي يعني غادي ندير هنا غير بوتون دروا نوفو من بعد دوكيومون تكست غادي نسميه ستيل ونبدل ليه ليكستونسيون سي اس اس بحال هكا. voulez-vous vraiment ياه وي هنايا سي بون نغيدو هاد الاشياء وغادي نمشي للبلوك نوت ونديرو لا ليزون ما بين لاباج وما بين لي فيشي سي اس اس. فغي هنايا في لابارتي ديال لو هيد لي باليز لينك هاديك عندي صحيح. من بعد فوي دو ستيل لو تيب يعني غادي يكون ان تكست دو ناتور سي اس اس هذا هو المعنى ديال هاد ليكريتور تكست سي اس اس. ومن بعد اشرف بمعنى لو لين هنا ايكال. فكاملين عندي في الدوسي اللي سميتو ستيل وهنا غادي نكوبي هاد لا لين 3 فوا ومن بعد نمشي نجيب غير لي نون ديالاش ديال لي فيشي اللي عندي. نمشي لهنايا ستيل هنايا بالاس باش يكون عندي صحيح F2 كونترول سي ومن بعد هنايا كونترول في. نفس البرانسيب غادي يتعاود بالنسبه للغيزيت سيليكسيوني هنايا ونرجع عاوتاني في هذا المكان ديال لو ستيل بوان سي اس اس كونترول سي وهنايا كونترول في اونجستري لو تو ونرجع لهنايا غادي نسيليكسيوني هادو كاملين غا بوطون اوفرير ولا عندكم بوطون دروا اديت ويت نوت باد بلس بلس اللي بغيتو فكليك على بوطون اوفرير باش تحلو هنايا. bouton droit flanglé reset déplacer vers l'autre vue كذلك في le style déplacer vers l'autre vue وهنايا déplacer vers l'autre vue. يعني قبل ما نبدا لو travail يكون عندي هنا بحال هكا page HTML على اليسار وهنا لي فيشي CSS يكونوا à droite قادهم l'environnement du travail يكون عندي مزيان. فاون فوا وصلت هاد النتيجه درت enregistrer غادي نمشي ونكليكي على actualiser هنايا ونشوف الريزولتا. لاحظوا الريزولتا ما بقاش عندي لي بادينغ ما بقاش عندي لي مارجينغ فكلشي تالينيا اغوش بمعنى كلشي تاليمينا هذيك لي زيسباس اللي كان في الاول. فشنو وقع حاليا غادي نرجع للنوت باد بلس بلس. لاحظوا هنا لو فيشي اللي عندنا سميتو reset.css فهادو بوان فور ديال الفريمورك. لاحظوا فيه مجموعه ديال لي زيليمون HTML وهاد لي زيليمون شنو عطاوهم. لاحظوا بوردور عطاهم 0 مارجين 0 بادين 0 فونت سايز est égal 100%. HTML body بالنسبة لا hauteur هنا 100%. article وهنا plusieurs éléments عطينو مثلا display block base rank هنا font weight بمعنى bold image إلى غير ذلك. فإن ريمارك من نتيليشارجيو مثلا فريمورك نحاول ما أمكن نشوف لي فيشي اللي تيقدمنا الفريمورك. فما حدي تنشوف هاد لي فيشي CSS تكون عندي فكرة على كيفاش نتعامل مع لو فريمورك. فهنايا غادي نحاولوا نكتشفوا هاد الفريمورك بمعنى نكتبوا لو كود HTML ولكن اون باراليل نشوفوا هنايا كيفاش او علاش يصلحوا هاد ليكريتور اللي عندنا هنايا مثلا في الفيشي 972 كولون. فاون فوا صوبت هاد الشيء مزيان لا دوزيام شوز اننا بغينا يكون مثلا لو سيت في الميليو. فكيفاش يكون لو سيت في لو ميليو غادي نمشي غير لهنايا في هاد جريد سيستم ولاحظوا لتحت كاع غادي نهبط هنايا
كاين ديمو باج بحال هكا مزيان فيها 960 غريد سيستم 12 كولون غريد. فلاحظوا هنايا عندي اون غري دو 12 كولون ولكن فين كاين اليني يعني او ميليو. هاد لا غري شحال فيها هنايا بالنسبه لهاد لا لارجور ديال هاد الكاري اللي عندنا هنايا او هاد الريكتونغ 940. علاش ما فيش 960؟ فيه 940 حقاش هنايا كاين واحد ليسباس واحد المارجين ليفت ديال 10 بيكسل وكاين مارجين رايت ديال 10 بيكسل. فهاد لو 10 مع هاد لو 10 زائد 940 تعطينا 960 بيكسل. فكيفاش نحط لو سيت مثلا او ميليو ديال لاباج؟ غادي نرجعو لهنايا ونرجع هاد لو فيشي اللي كاين 972 كولون. فنكتشفوا واحد شويه هنا فقط عندنا كومونتير بودي بمعنى مين ويدث بمعنى لارجور مينيمال غادي تكون 960 بيكسل. وهنا لاحظوا هاد لا كلاس كونتينر 12 مارجين ليفت مارجين رايت اوتو. هنا ليفت اوتو وهنا بجوج اوتو يعني مارجين ليفت و رايت اوتو. ولا لارجور ديال الكونتينر شحال 960 بيكسل. فهنايا بانت لي باش يكون عندي لو سيت او ميليو ديال لاباج خاصني نعطي هاد لا كلاس اللي هي كونتينر 12. فقط نجي في البادي كلاس كوبي كولي هنايا هاد كونتينر كونترول سي ونجي في هاد المكان كونترول في اونجستري ونمشي ندير لو تيست عندي في هاد المكان. فهنايا لا بديتو البال اوتوماتيكمون لو سيت عندي في لو ميليو بمعنى تيجي كيما عندنا في ليكزومبل هنايا. فاون فوا وصلت هاد النتيجه شنو غندير؟ غادي نابليكيو هاد لو فون اللي عندنا هنايا. فبالنسبه لو فون غادي نجي غير لهنايا بالنسبه لو ستيل وغادي نابليكيه في لو فون بالنسبه للبادي. فغادي يكون غير بهاد الشكل بادي. غادي نحل لي زاكولات ومن بعد باك جراوند URL ونجيب فقط لو لين ديال ليماج. واحد دقيقه نمشي نشوف ليماج شنو سميتها. عندي الدوسي ايماج وهنايا ديغرادي فون. وهذا كاين ملاحظه كاين جوج تيتشابهوا كاين ديغرادي ديال لو فون وكاين ديغرادي سيكسيون. حنا غادي نخدموا بديغرادي فون F2 كونترول سي غير بهذا الشكل. بالنسبه ليماج هي هذه ديغرادي فون وهنا شومان ريلاتيف كاين في ليماج بحال هكا. وما ننساش ليماج شنو بغيت تعاود دون فاصون اوريزونتال بمعنى شنو خاصني نزيد ان ريبيت اكس بحال هكا. اونجستري لو تو ونمشي ندير لو تيست. هنايا سي بون عندي لو فون بهذا الشكل اللي بغيت. اون فوا درت لو فون غادي نجيبو ليماج ديال لو هيدر بمعنى غادي نجيبو هاد ليماج. ملاحظه بالنسبه لهاد لا فيديو غادي نديرو لو فون غادي نجيبو الايماج ديال الهيدر غنديرو سيكسيون هنايا هذا تا هو فيه ان ديغرادي ونجيبو الفوتر. فنمشيو ايتاب باغ ايتاب. ايماج ديال الهيدر غادي نرجع نوت باد بلس ونفس برانسيب هنايا يعني غادي ندير سمحولي هيدر نحل لي زاكولات باك جراوند بحال هاد الشكل ومن بعد URL هنا دو بوين ايماج ونمشي نجيب ليماج هنايا ليماج هيدر كونترول سي كونترول في وهنا نديكلاري لا هوتور ديال ليماج. يعني غادي تكون هنايا كتبتها خطا بحال هكا سي بون. ونمشي نشوف لا هوتور ديال ليماج ديال هيدر هي هذه 369. فهنايا نكتب 369 بيكسل. هنا سمحولي دو بوين بهذا الشكل عندي صحيح هذا الشكل تندير غير ف اكtualiser لا باج سي بون. كيما قلت ما غاديش نخدموا هاد لا زون ديال توتو هاد المنيو حاليا. في هاد لا بارتي ديال الفيديو غادي نجيبو غير لو فون ليماج نقادو لا سيكسيون بمعنى ندخلو غير هاد لا كولور تكون بحال هكا ديغرادي وكذلك نجيبو لو فوتر. فغادي نجيبو حاليا سيكسيون وغادي نجي لهنايا سيكسيون. لاحظوا غادي ندير غير هاد بادي اللي عندي هنايا حقاش نفس ليكريتور سيكسيون غير بهذا الشكل ونمشي نجيب ليماج ديال سيكسيون اللي تعاود هي هادي ديغرادي سيكسيون F2 كونترول سي ونجي لهنايا غادي نعاودها بحال هكا فقط غير بهذا الشكل اللي عندنا هنايا. نمشي نتيستي دائما اكtualiser فسي بون جات عندنا لا سيكسيون وبقات لا ديرنيير بارتي هي هادي ديال الفوتر اللي عندنا هنايا. فغادي نجي وهنايا غير الهيدر فوتر بحال هكا باك جراوند بالنسبه
بالنسبة لو نون ديالها غتكون هي هادي ville.png كونترول سي ومن بعد كونترول في، وهنايا بالنسبة لهذا غتكون 86. بالنسبة للهوتور enregistrer actualiser la page، فهنايا سي بون عندي فوتر لهنا. فاون فوا درنا هاد الاشياء لا فيديو اللي جايبين لنا غادي نقادو هاد لابارتي ديال هاد لابارتي ديال النافيغاسيون اللي عندنا هنايا.